سمي من قناة سمي انبوكسينج. اليوم عندنا بوكس جديد من بريطانيا وهو كليك كريت. هذا ثالث بوكس لي بالاشتراك الشهري اللي معاهم، واجيلي تقريبا 3. هو عادة البوكس يجيني لونه احمر وعليه اللوجو، بس هم لما يحطون شي عود يدزولنا بوكس عود. فخليكم معي ونفتح البوكس ونشوف شنو داخله. رجعنا لكم من جديد. مثل ما انتم شايفين البوكس حيل عود، راح يكون صعب عليه على ما افتحه. راح افتحه وياكم. على ما افتح خلينا نتكلم عن هذا البوكس. هذا البوكس طبعا ميكس، يبون يعني مثل فيجرز عن الافلام او على الجيمنج او على المسلسلات، يعني ما ندري بالضبط شنو يبونه مشكل. اخر مرة يبونه عن مارفل كنا، ويابولنا فيجر عود، ويابولنا مرات يبون من فانكو بوب. انا طبعا احب هذا البوكس لانه يبون فانكو تقريبا بكل بوكس. معاكم راح نفتح الحين البوكس ونشوف شنو داخله. اول شيء داخله مثل ما انتم شايفين البوكس حيل عود، حاطين لنا فيجر عود وهو هذا مثل ما انتم شايفين. واو حيل كبير. كيلر انستينك، ما ادري صراحة، ممكن عن لعبة معينة بس ما عندي خلفية عنها بالضبط، ما لعبتها من قبل. لكن مثل ما انتم شايفين البوب وايد، مو بوب، هذا الفيجر. فيجر وايد عود، وايد شكله يعني حلو. هذا شكل الفيجر من ورا مثل ما انتم شايفين، معاه سلاح. وتحت عندنا هني مثل ما انتم شايفين الفيجرز الثانيين اللي ممكن يحصلونهم. طبعا احنا عندنا هذا. بعد شوي راح نبطله واراويكم شنو داخله. خلينا نكمل مع البوكس. عندنا هني تيشيرت، نخليه اخر شيء. الشهر مو جايبين وايد اشياء، جايبين ميستري ميني من فانكو كرييتيف وور. مثل ما انتم شايفين ممكن يطلع لنا اي فيجر من هالفيجرز اللي هني موجودين. مثل ما قلت لكم من قبل، هذا حظك نصيبك، ممكن يطلع لك فيجر نادر يكون سعره غالي، ممكن يكون فيجر عادي كومن ويكون سعره عادي يعني نفس سعر البوكس. انا من الناس اللي يحبون ميستري ميني، بس مثل ما قلت هذه اللعبة اول مرة تمر علي، ما ادري اذا تعرفونها ولا لا، اكتبوا لي بالكومنت تحت. نكمل. انا راويكم التيشيرت هني الثيم ماله هو لونج سليف مثل ما انتم شايفين، شم طويل. اوبس طلعت الكاميرا. خليني اراويكم التيشيرت. طبعا التيشيرت وهو عبارة عن شم طويل، انا احب تيشيرتات الشم طويل، وهو ذا ووكينج ديد. تيشيرت بسيط، هني على جنب مخباه عليها احد ابطال المسلسل وزومبي داخل المخباه. فكرة وايد حلوة مثل ما تشوفون. طبعا هو باحد السيزونات ان ميشيل عندها مثل 2 زومبي اتلهم وراها بسلسلة، وهذيلا هما مقطوعي الايد مثل ما تشوفون. فالتيشيرت وايد حلو. نكمل مع البوكس. تقريبا باجينا شغلتين. عندنا هذه الطيارة من فيوتشراما، انا راويتكم اياها من قبل على سناب شات اللي ضايفيني. طبعا هو مثل مجسم ينحط يعني على الرف حق الطيارة اللي يطيرون فيها فيوتشراما. انا اوريدي شارية هذا من لوت كريت، فانا مستغربة شلون يبون شغلة من لوت كريت ويبيعونها بهالبوكس. هذا سبيشال اديشن اكسكلوسيف حق لوت كريت. ما راح ابطلها لان اوريدي بطلت من قبل وراويتكم اياها. نروح حق اخر شيء بالبوكس. عندنا هني هذا الكوميك من مارفل مثل ما انتم شايفين، وان شوت
ماني عارفة بالضبط اي من مارفل، بس اني مثل ما انتم شايفين ثاندر اوف بلاد ما مر علي. خلنا نفتحها نشوف شو داخلها، يمكن نعرف البطل. هذا شكلها من داخل، طبعا هي بالانجليزي وهو شكله ياباني ما ادري صيني، ماني متأكدة. بالضبط الظاهر هذا فيلم جديد او شيء بينزل بعدين، ف راح نقرا الكوميك ونشوف اذا حلوه ولا لا ورد لكم خبر. خلوني اراويكم نظرة سريعة على كل اللي حصلته بالبوكس. طبعا هذا البوكس حيل رخيص، هذا اللي شجعني اني اخذ، يعني 6 بوكسات اشتراك حق 6 اشهر. لكن للأمانة شحنه غالي. هو عادة البوكسات البريطانية تكون فري الشحن مالها، لكن هذا بهالبوكس لا تغيرت الامور. وعندنا هني تيشيرت مثل ما انتم شايفين، حنحطه هني. وعندنا اخر شيء الفيجر. بصراحة انا سعيدة جدا بحالة البوكس، اخر بوكس كان حالته مزرية واللي قبله كانت اسوأ واسوأ، فهالبوكس حالته ممتازة. كلفني الشحن تقريبا 8 دنانير، والبوكس تقريبا كلفني 15 دينار. هذا شكل الفيجر اول ما نفتحه، اكو كتيب اسم الشخصية شادو جاجو، هذا اذا تعرفونها، وحاطينها بهذا الاسود. اوه طح، انا اول مرة بطل كذي. طبعا هذا السلاح ماله، وهذا في معاه كود لا تربحون شيء، كاتبين تقدرون تسوون له ريديم وتاخذون عليه شغلات، ف اذا تبون كلموني اعطيكم اياه، لان صراحة انا مو حيل بهاللعبة. نركب الفيجر. طبعا تركيب الفيجر هذا وايد سهل وايد بسيط. ادري طولت عليكم بس ما علي، لان انا حيل دقيقة بهالشغلات، اخاف اخرب الفيجر ولا اكسره. انا مو من عادتي اطلع الفيجرز من البوكس. وهذا شكل الفيجر، ديتيلز وايد حلو. تشوفوني الالوان، حتى التاتو ماله وايد حلو، حتى القاعدة مالته كنا صخر صجي، ففيجر وايد حلو. اتوقع ان الاغراض كانت شوية، لان الفيجر كان حيل عود، ظهر كلفهم وايد. وبس يا محفوظي السلامة، الكاميرا التفتت. هذا كان كل شيء عندنا اليوم. راح امر مرور سريع وياكم مع كل اللي كان بالبوكس، واتمنى تدعمون القناة باللايك وشير وكومنت، ولا تنسون تشتركون معنا بالقناة، ويعطيكم العافية. مع السلامة.